Salut les amis, j'espère que vous allez bien. كما تزيتي مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم ان شاء الله درس جديد في تعلم اللغة الفرنسية او تعلم التواصل بالنسبة للمستوى المتوسط. درس اليوم ان شاء الله هو الدرس الثاني في سلسلة التواصل بالنسبة للمستوى المتوسط. الا كنتي باقي ما تفرجتيش في الدرس الاول رجع تفرج فيه، راك غتلقى في بلاي ليست التواصل بالنسبه للمتوسطين. كنتي باقي ديبيتون او مبتدئ رجع، راه كاين 30 فيديو ومراجعه شامله لهذوك لي فيديو كاينين حتى هما في بلاي ليست. غادي تلقى التواصل بالنسبه للمبتدئين، حاول تفرج فيهم باش تشد ان شاء الله من لاباز وتبقى غادي معنا خطوه بخطوه من اجل تحقيق الهدف، الا وهو تعلم اللغه الفرنسيه بالنسبه لجميع الاصناف ولا جميع المستويات ان شاء الله باذن الله. الا كنت اول مره انت ولا تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي مازنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينه اللي تتحفزني وتتخليني ديما موتيفي وتنبغي نكمل معكم ونعطيكم حوايج اللي غادي يفيدوكم ان شاء الله او نيفو د لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. الوغ اليوم ان شاء الله تتم الدرس السابق، في الدرس السابق كنا شفنا الى عقلتو كنا شفنا اون بليزيور تيب ديال لي كيستيون في لا كومونيكاسيون. كاينين بزاف ديال الانواع ديال الاسئله، كاينين دي كيستيون اوفيرت اي دي كيستيون فيرمي، كاينين اسئله مفتوحه واسئله مغلوقه. حنا اخر مره كنا شفنا لي كيستيون فيرمي. لي كيستيون فيرمي tu as pas le choix ou là le droit مثلا de répondre par n'importe qui ولا n'importe quel normal باش تجاوب اي حاجه كيف ما بغات تكون، فهمتوا؟ ما عندكش حق تجاوب بها. باغ كونطخ مثلا tu as اوبليجي انك تجاوب ولا انت مضطر انك تجاوب باش سوا بوي سوا بنو وتعاود هذيك لافراز بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس. يعني غادي نكملوا في هذه باش تضبط لي مزيان لي كيستيون اوفيرت. حاول تعطيني عقلك، حاول تركز معايا، جبد الدفتر والستيلو، هادشي خصو يتقيد من اول درس وانت غادي تتقيد ان شاء الله باش تحقق الهدف والمراد، الا وهو تعلم اللغه الفرنسيه باذن الله. حاولوا الله يخليكم تركزوا معايا او ماكسيموم في الدرس ديال اليوم ان شاء الله، حيت مهم غادي يفيدكم ان شاء الله وغادي يساعدكم باش ما تبقاش عندكم اشكاليه في الاسئله. ركز معايا. قلنا لك المره في الاسئله المفتوحه، في الاسئله المغلوقه ولا لي كيسيون اوفيرت اغلبيه تيتكونوا من ثلاثه ديال الاصناف. نحاولوا نديروا عاوتاني اليوم ونركزوا فيهم. انت ركز معايا راه تكسب. مثلا الا قلت لك باغ اكزومبل انت معايا، الا قلت لك مثلا ركز معايا avez-vous des amis. avez-vous des amis شنو معناتها avez-vous des amis؟ avez-vous des amis هل لديك اصدقاء ولا عندك صحاب؟ avez-vous des amis عندك صحاب؟ هاد راه نقدروا نبدلوها. ركز معايا الدراري، فوالا ركزوا معايا لاتكم السر. كيف قلت لكم دابا هاد لافرازات نقدروا نبدلوها حيت هاد افيفو ديال لو فيرب افوار. لو فيرب افوار هو فيه الملكيه، يعني فاش نبغي نهضر على شي حاجه تتملك مثلا نقدر نقول لك افيفو دي فخير، واش عندك خوتك؟ فاش بغي نقول لك افيفو دارجون، واش عندك فلوس؟ افيفو اون فواتور، واش عندك سياره؟ يعني نقدروا نسولوا. وهاد افيفو راه بحال اتو ولا تشيا. علاش؟ غير هذه احترام شويه تستعملوا الاحترام. الاشخاص اللي تيكونوا بيني وبينهم احترام. باغ كونطخ الاشخاص المقربين ولا لي زامي انتيم تستعملوا معاهم تشيا، فهمتوا؟ تشيا دارجون، واش عندك فلوس؟ هذه بحال الاحترام، فهمتوا؟ نتمنى الفكره تكون بانتكم. يعني ركز معايا. افيفو دي زامي، واش عندكم اصدقاء؟ افيفو دي زامي، هذا السؤال بهذه الاولى. افيفو دي زامي نقدروا نسولوا بطريقه اخرى، نخليوها بالترتيب سوجي فيرب كومبليمون. نقول لك فو زافي دي زامي. vous avez des amis لديك اصدقاء. راه نفس المعنى ديال هذه راه هي نفسها. واش فهمتوا؟ راه هي نفسها. هنا غير قلبت انتما السوجي هو هذا، ياك؟ هذا السوجي هذا فيرب، ياك؟ كاينين متفقين ولا متفقينش؟ هنا شديت لو فيرب حطيته هنا، شفتوا هذا الفيرب حطيته انا هنا، وهنا حطيت السوجي. تسمى لانفيرسيون سوجي. لانفيرسيون سوجي الا كنتي باقي ما ضربتش ترجع السلسله ديال المبتدئين الله يخليك، فهمتوا؟ حيت دابا هذه ديال المستوى المتوسط خصني شويه نبدا نطلع النيفو. الوغ الا كنتي ما فاهمش هادشي ما راه نعاودو دابا من الاول حيت ما يمكنش باش ما نضيعوش الوقت ولا الفيديو يجي طويل. تنتمنى الفكره تكون بانتكم. الوغ نقدر نقول فوزافي دي زامي ولا نقول ركز معايا نستعمل واحد الاداه سميتها اسكو وتشد هاد لافراز هادي اسكو فوزافي دي زامي. شنو معناتها هادي؟ هل لديكم اصدقاء؟ اسكو فوزافي دي زامي، هل لديكم اصدقاء؟ يعني هاد اسكو شنو هي؟ هاد اسكو هل. مزيان. هادو سون تخوا كيستيون اللي هما اون جينيرال تيندرجوا في السياق ديال لي كيستيون فيرمي. يعني ما عندكش لو شوا في اختيار الجواب، ما عندكش لو شوا، غادي تجاوبي اما بوي يا اما بلون وصافي. اتفقنا ولا اتفقناش؟ يعني فاش تسول شي سؤال بهاد الطريقه هادو تيكون بحال هاد الشكل هكا وتيكون بحال هاد الشكل هكا ولا فيه اسكو
ما تبقاش تفكر بزاف، ما تبقاش تقول لي ري وحال كي غادي ندير، خاصك تيباني راسك صافي، ما كاينش حاجه. غاتيباني راسك تعرفوا كيسيون فيرمي غادي تجاوبوا وي ولا نو، غتعاود هذيك لافراز. نوريك كيفاش غادي دير. حل غير معايا دماغك الله يخليك، حل معايا غير دماغك. تطلب منك حاجه وحده باش تكون متبع لي فيديو ديالي، حل معايا دماغك او ماكسيموم، نسى ديك الحوايج اللي تديرهم، تكونسونطرا هاد 10 دقائق ولا 12 دقيقه ولا 13 دقيقه باش تفهم الحوايج اللي غادي يفيدوك ان شاء الله. ركز لا تكسر. فاش يتسولوك هاد لي 3 كيسيون هادو كيف قلنا سو سون دي كيسيون، هاو كيسيون فيرمي. الوغ فاش يتسولوك ما عندكش لو شوا في اختيار الجواب، ما عندكش اختيار في اختيار الجواب، غادي تجاوبي اما بويا اما بنو. كيفاش تندير نجاوب؟ ركز معايا. مثلا نقدر نقول وي، وي تا بلا تكسر، وي وشنو تتشد؟ ركز معايا، وي وشنو تدير؟ دابا هو سولك فو، فو ولا تو، مثلا قال لك فو زافي ولا قال لك تو، كاين اللي يسولك سوا فو ولا تو، شنو تيولي؟ تيوليو جو. عقل شنو تيوليو؟ تيوليو جو. وحنا في لو فيرب افوار شنو تنقولو؟ تنقولو جي، tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Alors j'ai, oui, j'ai. Alors هاد جي هذا شنو هو؟ هذا هو الريبونس ديالي. فهمتوا؟ فو شنو تتولي؟ تتولي جي. هاد اسكو ولا هاد اللعيبات هي وي ولا نو؟ وي جي، وتتزيد هاد الكلمه اللي قالها لك هو. اتفقنا؟ وي جي دي فخيغ ولا وي جي دي زامي. وي جي دي زامي، نعم لدي اصدقاء. ما صعيبش، نظن بان هادشي ما صعيبش. حاول غير تركز الله يخليك، حاول تركز الله يخليك باش تفهم هادشي. وي جي دي زامي، وي جي دي زامي. الوغ هاد فو هادي شنو ولات جي، فوزافي ولات جي. فهمتوا؟ الا كانت تيا هي غادي تولي جي، وتزيد حداها الكلمه اللي عطاك. وهاد اسكو ولا هاد اللعبات اللي سولنا بهاد الطريقه هادي تنحطوها يا اما ويا نو. ولا درنا نو، تابع معايا. الا درنا نو شنو غادي نقولوا؟ نو نتابع معايا شنو تنديرو في نو؟ تتكتب جو، حيت حنا تنهضروا على جو، تتزيد ني، تدير اي. شتو؟ حيت نو تتمشي مع هادشي. الا كنتي ما فاهموش خصك ترجع للمبتدئ باش نقول لك الصراحه. حذفنا هذيك الفوي الاولى. نو جو ني با دي زامي. نو جو ني با دي زامي، لا ليس لدي اصدقاء. تتمنى الفكره تكون بانتكم الله يعطيكم السر. ركزوا دابا غادي نخدموا ان شاء الله اونصومبل واحد ليكزارسيس دابليكاسيون. قيدوا هاد الحوايج، باش تقيدوهم غادي نخدموا تمارين تطبيقيه. نتوما غادي تبداو تجاوبوا. هذا ندير التصحيح انا باش تشوف راسك واش فوزيت كابابل انك تجاوب على اسئله ولا لا. يعني راك انا جو سوي سيغ سارتان انك الا كنتي تبعتي المستوى المبتدئ ودابا تتبع في المستوى المتوسط، انا جو سوي سيغ سارتان مليون في المية ولا 2 مليون ولا 100 المهم بزاف متاكد انك غادي تجاوب على اي كيسيون غادي نطرحوا لك، حيت شديتي القوالب. حيت هادشي راه غير قوالب، هادشي ما تيتقراش نورمالمون في المدرسه بهاد الطريقه هادي، وحيت هادشي قوالب. فهمتوا؟ حاول تقيد هادشي هذا وركز معايا في التمارين اللي غادي نعطيك دابا باش انت تولي تتجاوب. انا بغيتك انت تولي انت تتجاوب ان شاء الله باذن الله. حاول غير تركز او ماكسيموم. قيدوا هادشي باش نمسح السبوره ونكملوا ان شاء الله. حاول تقيد هادشي صافي. غادي نمسح ان شاء الله. بحال ما يطلع لا تكسر انت ولا انت ولا اي واحد. دابا حنا غير في لي كيسيون فيرمي، غادي نبقاو في لي كيسيون فيرمي تتولي تطير فيهم. عاد غادي ندوزو ان شاء الله الكيسيون اوفير، حيت هاد السلسله هي غادي يكون فيها 30 يوم. يعني 30 يوم غادي ارا بالراء في الاسئله، ارا بالراء في الطرق، ارا غادي تولي كابابل ان شاء الله انك تكومونيكي تو سامبلوم. غادي نسولكم انا دابا مثلا، غادي نقول لك مثلا est-ce que tu es libre ce soir? Ce soir. Est-ce que tu es libre ce soir? Est-ce que tu es libre ce soir؟ هنا ركز، هنا خصك تعرف لو فيرب اللي تصرف لي فيه. لو فيرب اللي تصرف لي هنا فيه شنو هو؟ تنقولوا جو سوي tu es. الوغ لو فيرب هو لو فيرب être، يعني غادي تجاوب لو فيرب être. يلا نعطيكم 30 ثانيه 30 ثانيه. Est-ce que tu es libre ce soir؟ شنو هي معناتها باش نشرحها لكم؟ هل انت زعما متاح هذه الليله؟ زعما واش عندك وقيت؟ بحال بغيت نتلاقى معاك ولا شي حاجه نقول لك اسكو تي ديسپونيبل ولا اسكو تي ليبر، زعما راك مرتاح ما عندك والو، باش نقول لك راه بغيت نعرضك ولا بغيت نتلاقى معاك ولا شي حاجه. عقلوا على هاد الفراز هادي اسكو تي ليبر سو سوار. الوغ هادي سي هذا راه سي اون كيسيون اللي هي فيرمي. حاولوا تقيدوا. فوالا نعطيكم 30 ثانيه كيف قلت لكم، بقات دابا 15 ثانيه. شوفكم واش غادي تقدروا تجاوبوا ولا لا. صافي ما عندي ما يتسالكم. الوغ فاش تلقى هاد اسكو ولا هكا باش تتجاوبي اما بوي يا اما بنو. نفرضوا قلتي له وي، وي تما وي
tu شنو تتولي؟ تتولي جو. هذه حاجه طبيعيه. هذه شنو تتولي في لو فيرب اتر؟ جو سوي. وي جو سوي libre ce soir. وي جو سوي libre ce soir. واش هادشي صعيب؟ ما صعيبش السي محمد. يعني الا جاك هادشي صعيب راه عندك مشكل انت. فهمتيني ولا فهمتيش؟ الا جاك هادشي صعيب راه عندك مشكل انت. جو ولات هي هادي وهادي ولات هي هادي في لو فيرب اتر. واش دينا هادي حطيناها هي هادي وهادي رومبلاسيناها بهادي. والسلام عليكم. واش فهمتيني ولا فهمتيني؟ نعطيكم كيسيون اخر. ديروا التصحيح ونعطيكم سؤال اخر ان شاء الله باذن الله. ديروا التصحيح ونعطيكم سؤال اخر ان شاء الله باذن الله. حاولوا غير تركزوا معايا. مثلا غادي نقول لك ركزوا قيدوا هادشي ونعطيكم واحد السؤال اخر. مثلا غادي نقول لك تابع. تابعوا في هذا السؤال. مثلا غادي نقول لك tu as visité tes parents ce week-end? Tu as visité tes parents ce week-end? زرت عائلتك هذا الاسبوع ولا زعما هذا الويكاند زعما اللي داز، هذا نهايه الاسبوع اللي داز. هنا راه صرفناها فاش في الباسي كومبوزي. حاولوا تركزوا. الوغ لو فيرب هنا هو لو فيرب فيزيتي. انا مصرفو في الباسي كومبوزي. انت فاش غادي تبغي تجاوبني انت غادي تجاوبني فاش في الباسي كومبوزي. مزيان ملي عقلتي لهاد الحاجه راك مزيان. ما عقلتيش خصك ترجع ديال المبتدئين باش تفهم هاد الحوايج. حتى ديجا وريتهم لكم. الوغ 30 ثانيه ان شاء الله ونجاوبوا على هاد الكيسيون هذا. سو سون دي كيسيون اللي هما سامبل وزوينين وتيتستعملوا ديما في لا كومونيكاسيون. يعني الا عرفتي يقولوا كيفاش دير تجاوب غادي تولي كابابل انك تجاوب ان شاء الله تو سامبلومون. يعني نبداو نجاوبوا ان شاء الله. مثلا قال لك tu as visité tes parents ce week-end. غادي نقول له اما وي اما بنو. مثلا غادي نقول له وي باغ اكزومبل وي. tu شنو تتولي جو. وهذا صرفنا في الباسي كومبوزي. جو شنو تيمشي تنقول جي. وي جي فيزيتي. حيت هذا لو فيرب فيزيتي في الباسي كومبوزي. وي جي فيزيتي. tu شنو تتولي جي وهذا فيزيتي. وي جي فيزيتي. تي شنو تتولي مي. حيت هادو سو سون دي adjectifs possessifs. Oui, j'ai visité mes parents ce week-end. Oui, j'ai visité mes parents ce week-end. Alors tout simplement كي شي لي صعيبه. لا كومونيكاسيون سو سون اغلب ديال الاحوال تيكونوا دي كيسيون اي دي ريبونس. الا كنتي تتفهم لا كيسيون وعارف الانواع ديال لي كيسيون واش كيسيون فيرمي ولا كيسيون اوفير، انا متاكد انك غادي يقينا انك غادي تولي تتجاوب. غادي تعرف تجاوب وغادي تعرف لي زوتي اللي غادي تستعملهم. حيت اهم حاجه هي تعرف لي زوتي يعني الادوات اللي غادي تستعملهم. ركز معايا الله يخليك. بارطاجي لا فيديو. تنحاول ندير واحد ليفور اللي هو كبير بزاف باش نوصل لكم المعلومه بواحد الطريقه اللي هي سامبل بلا ما نتبع حتى شي نظام ولا سيستيم بيداغوجيك. حيت نورمالمون ما تيعلموش هاد الحوايج تيجيك انت من خلال اللي كيفاش تعلمتي الحاجه وكيفاش تفكر. تنحاول نبارطاجيهم معكم باش نتوما ما شاء الله تستافدوا. اهم حاجه بالنسبه لي هي ديك الدعوات اللي تدعيو معايا. هذوك هما اهم حوايج وهذوك هما الحوايج الصراحه اللي تيموتيفيوني. كنت تنبغي بعض مرات نحبس وتنقول لا راه كاينين الناس باغيين مساكنين يتعلموا بزاف ديال الحوايج وبحال تنقولوا اللهم نبارطاجيو هاد الحوايج اللي تنعرفوهم مع الناس كما يكونوا ان شاء الله صدقه جاريه على الله سبحانه وتعالى. كان معكم مزيد الامل. نلقاكم في الفيديوهات الجايه. تنقول لكم السلام عليكم.